سعدات صاحبي قريديش عنده بابا. انا بابا مات الله يرحمه. يلا نشري لولدي اكبر خروف. واو، شكرا بابا، بغيت يكون عنده كرون كبار. اشنو بان لك ولدي الغزال في هذا الخروف؟ زوينة بابا، غير خذو. كسيري أبابا كسيري. ماما ماما، وقتاش غادي تشري لينا الخروف؟ قريب غادي نشريوه ان شاء الله. الله يا ربي، منين غادي نجيب فلوس الخروف؟ راجلي عسيله اللي كان كيجيبوا لينا مات الله يرحمه. يا ربي دير لينا شي تاويل ديال الخير وترزقنا سيدي ربي وتشوف من حالنا. سعدات صاحبي قريديش عنده بابا. انا بابا مات الله يرحمه، وصاحبي قريديش شرا ليه بابا حولي كبير، واحنا مازال ما شريناه. كيف جاك اقرب دوش الخروف؟ غزال اراجلي العزيز، الله يعطيك الصحة. ما مالك صاحبي عسلوش، علاش كتبكي؟ تفكرت بابا اللي مات صاحبي قريديش، كان كيشري ليا حولي كبير ودابا ما كاينش، وحتى ماما مسكينه كتقاتل على قبلي. ما تبكيش اخويا عسلوش، غادي نشوفوا شي فكرة نديروها وندبروا على فلوس الحولي ونتعاونوا مع ماماك. ايوا نتوما ديروا لايك وتسناونا في الجزء الثاني باش تعرفوا اشنو غادي نديروا. يلا عندي فكرة باش نجمعوا فلوس الحولي ونعاونوا ماماك. واش بصح صاحبي؟ شوف صاحبي عسلوش، انا عندي واحد القلوشه جامع فيها شي فلوس، ونمشي نجيبهم ونقول لك شنو غادي نديروا. واخا اجي عليك كنقلب بلواه. فين غادي بهاد القلوشه؟ ماما بغيت غير نعاون صاحبي باش يشري الحولي، راك عارفه باباه اللي كان غادي يشريه ما الله يرضي عليك، ما ضعتش فيك 9 شهور اللي هزويتك في كرشي. امينه ماما، هاني مشيت. ها هي القلوشه، يلا نهرسوها باش نمشيو نشريو السلعة ونعاودوا فيها البيع. واو فكرة واعرة. وقردوشه كاع ما بان ليا قريديش فين مشى. قريديش تبارك الله عليه مشى يعاون صاحبو عسلوش. فاش غادي يعاونوا؟ باش يعاونوا يشريو الخروف. تبارك الله عليه. عمي الخروف اعطينا نفاخات وكواري نعاودوا فيهم البيع. مرحبا بكم. يلا صاحبي عسلوش، يلا ما كاين غير الخدمة، غادي نتفارقوا، انت تبيع في جهة وانا في جهة. واخا صاحبي. نمشي عند الحاجة نخمل ليها دارها، على الله تهلا فيا شوية. ها النفاخات هنا والقواري تا هما بثمن مناسب. وفين اخويا قنفود؟ يلا نمشيو نتقداو شي خروف لعائلة صاحبنا عسيله الله يرحمه، نوقفوا معاهم كيف ما كان كيوقف معانا عسيله. الله ودي على الراس والعين، معمرني نسى خير عسيله، كان وقف معايا وقفه ديال الرجال. خويا عسيله محتاجك تعطيني فلوس، باغي ندير عملية لبنتي. الله اودي مرحبا، شحال خاصك؟ برافو عليك اعسلوش، تنتبعتي كلشي. ويا اخويا الحمد لله بعت كلشي. صاحبي معمرني غادي نسى هاد الخير اللي كدير معايا. الله اودي انت راك عشيري.